زم العفة والاحتشام خلال أبياته. طيب، معانا الحقيقة مداخلة من بلاد الدفء، من بلاد الشعر، من بلاد التراث، من البلاد اللي أنا على المستوى الشخصي بحبها جدا جدا. أسوان الحبيبة، الصعيد اللي أنجب الرجال، الصعيد اللي أنجب أعظم الشعراء، الحواتكة في أسيوط، الشيخ ياسين والشيخ أحمد التوني وغيرهم وغيرهم وغيرهم. معانا الشاعر الأستاذ راضي الطهطاوي. أهلا بيك يا أستاذ راضي. اهلا وسهلا يا استاذ زايد، وبكل ضيوف حضرتك الكرام، وبكل الساده المشاهدين، وكل عام وحضراتكم بخير. اتفضل حضرتك، كلنا اذان صاغيه. نور الهدى نهر تدفق بالهدى، فبمدحه يحلو الحدى، شمس يهل ضياؤها والصبح شوقا انشدا، والزهر اطلق عطره عبقا يفوح مع الندى، واخضر غصن يابس والنبض فيه تجددا، هتفت سماء هللت والبحر فاض وازبدا، والصخر لان مهابة والطير عشقا غردا، والبشر فاح رحيقه فضح الوجود ورددا، والأرض غنت بهجة وجه الحياة توردا، والكون زف نشيده حين المكمل قد بدا. حست الفصاحة كلها واللفظ سال منضدا، زرع السلام بحلمه للجهل جئت مبددا، وبذرت حبا في الورى فالصفح منه تولدا، دين السماحة والتقى ما هد يوما معبدا، والأنبياء بقدسهم صلوا وراءك سجدا، زرت السماء معارجا نلت البراق تفردا، وغشيت سدرة منتهى ربي حباك وأسعدا، أنت الحبيب المصطفى من نال مثلك مرقدا، أنت الحبيب المصطفى من نال مثلك مقعدا، وأنار وجهك عالما بالغيم كان ملبدا، ما كنت فظا قاسيا فيك الكمال توحدا، ماذا تقول قصيدتي والوصف فيك تجددا. راضي الطهطاوي الشاعر القادم إلينا من بلاد الدفء والجمال أسوان. تحية طيبة من سوهاج، من جلد سوهاج، مركز تحضر حضراتكم يا أستاذ زايد، وكل يعني الضيوف والمشاهدين، فريق عمل البرنامج. سوهاج، يعني أنت من سوهاج؟ سوهاج مركز تحضر. مركز، نورتنا، شكرا. تشرفنا، شكرا للاستضافة الطيبة يا أستاذ زايد. شكرا لحضرتك، شكرا. تحياتي يا فندم، تحياتي. في الجزء